بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. إخواني أخواتي، كيف حالكم في جميع أنحاء العالم؟ أحبكم من صميم قلبي وأحبكم جميعا. إن شاء الله من قريب سأزور دولة الإسلامية الباكستانية بإذن الله، وأفغانستان بإذن الله، وهندستان وبنغلاديش وأفريقيا، في كل أنحاء العالم بإذن الله تعالى. أفتح مستشفيات إليكم وأعلم 5000 10,000 طالب وطالبة قبل نرتحل من هذا الدنيا بإذن الله تعالى. استعدوا. واكتب 250 اصنع دواء باذن الله، علاج كل المرض، ايدز، عجز كليتين، مرض القلب، اوتيزم، توحد، كل مرض باذن الله تعالى. افتحوا مستشفيات حتى نعلمكم طالب وطالبات. نفتح مستشفى طبنا في جميع انحاء العالم، خاصه في دوله باكستان المباركه المسلمه. سازوركم من قريب باذن الله تعالى، بس اريد منكم ترجعون الى الله واصنع الدواء باذن الله تعالى، حتى نبيع كل العلاجات. اللي فقير مسكين نعطي علاج في سبيل الله بلاش، واللي عنده إمكانية خليه ياخذ علاج بإذن الله تعالى. خلال 5 سنوات الدول الإسلامية إن شاء الله يصير أقوى دول في العالم في الطب وفي النقود. ما أخلي ولا فقير يبقى في دولة إسلامية، كلنا نعطيه رواتب بإذن الله تعالى من بركة هذا الطب النبوي وبيع الأدوية الطب النبوية للفقراء في سبيل الله، واللي أغنياء نعطيهم بلاش في دول العالم بإذن الله. سأزوركم وإن شاء الله هدفي أريد ترجعون إلى التوحيد وعلى منهاج النبوة بإذن الله تعالى. اليوم 15/10/2021 يوم الجمعة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سأزوركم يا عالم بإذن الله وأخدمكم في سبيل الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.